السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة جافا سكريبت. في الجزء السابق كنا شفنا كيفاش افيشينا ولا كيفاش افيشينا الميساج ديرور. قلنا في حالة ما إلا كانوا لي شون ديالنا فيد، فشنو هنايا كنوت بروبرتي append of null. كاين شي حاجة ماشي هاديك في المين جي اس لاين 36 append of null. append of null. فين كاين هاد append؟ message point append child div. anyway من بعد نشوفو هاد المشكل هذا. فدابا معرفتش هاد المشكل انا كاع ما ديت ما جبت فيه. اون فوا كان كتافيشا ليرور، من بعد فاش كنعاود نكليكي، ما كتعاودش، يعني لا الميساج يتافيشا فكيعطيني ايرور كيف كتشوف هنا. فهادي بوغ اللي ما لاحظتهاش. ربما انا ما خصنيش نحيد ميساج، نحيدو غير لا كلاس اللي زدنا بوان اليرت، نحيدو غير هاد يعني الديف اللي عطانا الكلاس هي اللي نحيدوه. فكنحيد الميساج، داكشي علاش ما كيلقى ما يحط في الميساج. فغادي نعاود نشوف ندير واحد التيست. فهادي ما شفتهاش في رومبليغ تو لي شون. فدابا هو مشى الا عاودت كليكيت فصافي هي مزيانه، حيت فاش كنحيد انا الميساج فين كنحيدو الديف، هاد الديف فاش كنحيدها من الدوم، فاش كنبغي نعاود عاوتاني نصيفط لها الميساج مره اخرى فما كيلقاهاش. داكشي علاش كيقولك بانها undefined، في حين انني انا خصني نحيد غير الاليرت، يعني غير الاليرت اللي ما يبقاش مافيشي، باش منين نعاود نكليكي مره اخرى يتعاود عاوتاني داك الاليرت يتزاد في الميساج. فهي هاد المشكله هو حليناه. قلنا دابا غادي ندوزو لافيشاج، غنزيدو واحد فونكسيون. هاد الفونكسيون هادي هي اللي غادي نريكيبيرو بها الكتوبه ديالنا. غادي نسميوها غادي تكون ستاتيك حيت غادي نحتاجوها بلا ما نكريو لوبجي من لا كلاس. غنسميوها ديسبلاي بوكس. هاد ديسبلاي بوكس هادي اول حاجه غنديروها هي غادي نريكيبيريو الكتوبه ديالنا من الاخر من اللوكال ستوريج. غادي نقول book get books. ف get books هي الفونكسيون اللي درنا هنا. فكنريكيبيري الكتوبه ديالي، من بعد غادي نخدم بفور ايتش. فراه سبق واش شفناها فور ايتش، شفناها في لي بوكل فور ايتش. وغادي نعطيها واحد الفانكشن، وهاد الفانكشن هادي غادي تاخد البوك. هاد البوك سيدي هذا هو الكتاب ديالنا هنا فور ايتش بوكس بوان فور ايتش. فهنايا كنريكوبيري كل كتاب بوحديتو. ملي كنريكوبيري هاد كل كتاب بوحديتو دابا غادي ندوز نافيشيه. فين غادي نافيشيه؟ غادي نافيشيه في الباديل ديال التيبل ديالنا، هاد الباديل اللي عنده الايد دي بوكس. فاول حاجه شنو غادي نديرو؟ خصنا نريكوبيريو داك الباديل اللي عنده ايد دي بوكس. غنجيبوه نريكوبيريوه برا من البوكل، نسميوه ليست. وهاد الليست هادي غادي نقولو كويري، ماشي كويري سيليكتور انما دوكيمنت. بعدا عاد ندوزو لكويري سيليكتور، وغادي نعطيو شنو الايد اللي عطينا هذاك، عطيناه الايد اللي هو بوكس. دابا فاش ريكوبيريناه غادي نكرييو واحد طائر، حيت الا شفتي هنايا في لا ليني فعندي الطائر، خصني تكون عندي هنا واحد الطائر اللي فيها هاد لي فالور هادو. فغادي نقول كونست طائر بلا سميها اللي بغيتي. غنقول عاوتاني دوكيمنت. فراه سبق شفنا هادشي من قبل. كرييت اليمنت غادي نقولو غنكريي طائر اللي هي واحد لا ليني من لا طابل. من بعد غادي نقول الطائر ماشي هنايا انما داخل البوكل.
داخل البوكل. فهنايا حيت الطائر غادي تبقى تعاود inner html. وهنا داخل inner html غادي نخدم بالتمبليت string حيت غادي نزيدو دي فاريابل وحتى غادي نقصو لا ليني. فغادي نزيدو نعم سيدي واحد تدي. فغادي نجي غادي نريكوبيري هادشي اللي عندي هنايا حيت تما الكتابة غادي تولي شيئا ما صعيبة جدا. غادي نزيدو هاد اللعبة، نحيدو هاد الطائر هادي حيت ديجا راه حنا كرينا الطائر. غادي يبقى غير هاد تي اش هادي غادي نبدلوها ونديرو لها تدي. هنايا غادي نزيدو الفاريابل ديالنا اللي هي بوك وتايتل. نافيشيو التايتل وهنايا غادي نافيشيو الاوتور وهنايا نافيشيو الايس بان. فكيف قلنا ريكوبيرينا البوك. من بعد ما ريكوبيريناه فعطينا الطائر اللي كريناها. فدابا شنو بقالنا غير نزيدو هاد الطائر هادي نزيدوها لليست ديالنا اللي هي البادي اللي فيه البوكس. فغادي نقول list append child وغادي نعطيها طائر. فدابا انا عطيت الكتوبة او يعني البوكس اللي ريكوبيريت فعطيتهم للطائر. فدابا الا مشينا لهنايا لاباج ديالنا فما غيتافيشا والو. علاش؟ فخصني اون فوا انا نشارجي لاباج ديالي فخص الكتوبة يتافيشاو عندي. فهنا غادي نشوفو واحد الايفنت معرفتش واش هضرنا عليه من قبل او لا اللي هو الدوكيمنت اللي هو فاش لاباج كتشارجا سميتو دوم كونتنت لودد. فغادي نديرو الدوكيمنت اد ايفنت ليستنر. فغادي نزيدو الايفنت لهاد الدوك هذا اللي هو الفيشي ديالنا. الايفنت سميتو دوم كونتنت لودد يعني اون فوا لاباج ديالي كتشارجا شنو غنكزيكوتيو الفونكسيون اللي هي شنو سميناها display books. غنجي لهنا وغادي نكزيكوتيو هاد الفونكسيون هادي. فغادي نعاودو نرجعو للباج ديالنا. فغادي نلقاو بان الكتوبة ديالنا هما هاد. فعندي غير واحد معرفتش واش كاين غير واحد ولا كاين كتر من واحد. كنظن بانه كاين اكثر من واحد. غنمشي للابليكيشن ستوريج فكاينين جوج. هنايا شنو مافيشينا غير التالي. درنا عندي شي اشكال هنايا books.for each books. خصني هاد الليست .append فتكون داخل البوكل. فانا درتها برا من البوكل داكشي علاش. فإلا عاودنا درنا اكتيفيزي نفس النتيجة. ما عرفتش الايرور بالضبط فين عندي هنايا العجب. شي حاجة ماشي هذيك. هنا books.for each هنا البوكس طائر.inner html فكنعطيوها البوك. تعجب. فغادي نوقف نشوف فين عندي الايرور ونعاود نرجع. فالايرور بكل بساطة فخصني حتى الليست والطائر فخصهم يدخلوا في البوكل حيت خص كل مرة يعني يلقى كتاب. فمن غير جات بوكس اللي غادي تكون على برا فكل مرة غادي يلقى كتاب غادي يعاود يكرينا غادي يعاود يريكوبيري لنا هاد البوكس هادي وغادي يزيد فيه وغادي يكري لنا الطائر ويزيدو فيها. فكل مرة يعني البوكل كتدور غادي يعاود يريكوبيري كتاب ويزيد فيه كيف ما كتشوف دابا هنايا. فهما مافيشين كاملين. فبقالنا هاد الاكشنز هادي. الاكشنز فيها واحد لو ليان ديال لا سوبريسيون يعني باش غادي نسوبريميو.
فغادي نجي نزيدو غير هنا بعدا اش تعمل، عاد نكوبيه. فلو ليان غادي يكون عندنا واحد لو ليان، نعطيوه واحد الكلاس اللي هي دالت بوك، وهاد الكلاس هادي. وهنا في الاشرف ما كاين والو، حيت غادي نكليكيو عليه غادي يسوبريمي لنا واحد الحاجه، ما يسوبريمي لنا كتاب ماشي واحد الحاجه. ونعطيوه تكست دينجر، هنايا نديرو غير الاكس، نقدرو نزيدو هنايا حتى الفونت ويت، نعطيوه بولد. وغادي نعطيوه واحد هنا غادي تكون عنده واحد البروبرتي ولا واحد الاتريبيو اللي سميتها الايس بي ان، واللي غادي تكون القيمه ديالها هي البوك و ايس بي ان. فبهاد الايس بي ان باش غادي نقلبو على الكتاب اللي غادي نسوبريميو. فهنايا غادي نونجستري، فغادي نجي نعاود نرجع لهنا وغادي نزيد لو ليان اللي زدنا اللي هو هذا. فإلا مشينا دابا عاودنا رجعنا لاباج ديالنا، فغادي نلقى بان عندي هاد اللعيبه هادي. نقدروا نزيدو هنايا ستايل، ونعطيوه كيرسور بوينتر باش فاش نحط الكيرسور فتبان داك اليد ديال الكليك بحال اللي غادي نكليكيو عليه كيما دابا. فدابا اون فوا نكليكي عليه فهنا كتكون خصني نريكوبيري هاد الاتريبيو هادي اللي عطيتو هنا اللي هي اليو اس بي ان، وبها باش غادي نسوبريمي هاد الكتاب هذا من اللوكال ستوريج. فغادي نوقف هنا وغادي نتلاقاو في الجزء القادم فين غادي نبداو في لا سوبريسيون.